إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم واسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا تجد لذنوبي غافرا ولا لقاء
قبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبي بالحسنة مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاضح من البلايا قلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني النفع بعد عملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك أعدائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبات على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في الأحوال كلها رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي أجريت علي حكما اتبعت فيها نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما هو وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاك وألزمني حكمك وبلاك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا من مكان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري
إليك إياي في ساعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بيده، يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انتهى علي قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك وتقضى ضميري من حبك. وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تباعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك ماضحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت الأوطان تعبدك عطايا وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري في من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء قصير مدته. فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا غضبك عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي
وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما من أذج وأبكي لأليم العذاب وشدته عمل طول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على حر نارك فكيف أصبر للنظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي يفوت فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لأن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ذجيجا العاملين ولا صرخن إليك صراخ المستصغين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولو نادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم صدنا فيها بمخالفته وضاقت عن عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تعلمه النار وهو يعمل فضلك ورحمتك أم كيف يورقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفها أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك ظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبع لما عملت بالموحدين من برك وإحسانك
فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعظيم جاحدك وقضيت به من إخلاد معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد في مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل سناك قلت مبتدئا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهبلي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيد ناصيتي يا عليما بذري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا
يا سيدي يا من علي معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، يا ربي يا ربي يا رب، يا ربي يا ربي يا رب، قض على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في اتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، واشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فارده، ومن قادني فكد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقرب منزلة منك، وخصم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقل يسرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وذمنت لهم الإجابة، فإليك يا رب نسبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقط من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم الراس مال الرجاء، وسلاحه البكاء، يا سابغ النعام، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. إلهي بحق زهراء ودمها وصلاتها
محرابها وبيتها وأولادها وزوجها وأبيها محمد صلی اللہ علیہ وآلہ۔ پروردگار شب جمعہ ہے، شب قبولیت دعا ہے، بار الہ شب شہادت سیدہ زہرا سیدہ مظلومہ ہے۔ پروردگار تیری بارگاہ میں اس مظلومہ بی بی کا واسطہ دے کر دعا مانگتے ہیں، بار الہ تجھے واسطہ اس بی بی کا جس کے پہلو کو زخمی کیا گیا، جس کے پہلو میں محسن کو شہید کیا گیا، پروردگار اس دکھے بے بی کا واسطہ، اس کے محسن شہید کا واسطہ تمام بے اولاد بہنوں کو، بیٹیوں کو اولاد صالح عطا فرما۔ حاضرین میں سے جو بے اولاد ہے پروردگار ان کی گودیوں کو، جھولیوں کو آباد اور شاد فرما۔ بار الہ تجھے جناب زہرا کے دکھے درد کا واسطہ اور جلے دروازے کا واسطہ تمام دکھی مومنین مومنات کے دکھوں کو، پریشانیوں کو، تکالیف کو، بیماریوں کو دور فرما۔ بار الہ تجھے واسطہ مریض کربلا مولا زین العابدین علیہ السلام کی بیماری کا تمام مومنین مومنات کو تمام امراض سے شفا کامل و عاجل عطا فرما۔ پروردگار تمام مومنین مومنات کو حج و زیارت جیسی عظیم سعادت کا رزق عطا فرما۔ بار الہ امریکہ، اسرائیل، یہودیت، وہابیت، داعش، آل سعود کا خاتمہ فرما۔ بار الہ مقدس مقامات کی حفاظت فرما۔ پروردگار جناب زہرا کی مظلومہ بیٹی جناب زینب الکبریٰ کے روضہ کی حفاظت فرما۔ خداوندہ وہاں پہ جو داعشین ہیں ان سب کا خاتمہ فرما۔ خداوندہ حشد شعبی زینبی ان کو کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ پروردگار شاہ مدینہ کا واسطہ تمام مومنین مومنات کی تکالیف کو دور فرما، بے جرم قیدیوں کو رہائی عطا فرما۔ اسیران کربلا کے صدقے خداوندہ ان کو رہائی کی نوید سنا۔ بار الہ تیری بارگاہ میں جناب زہرا کا واسطہ دے کر دعا مانگتے ہیں، جو جو مومن مومنات اپنی نیک دعائیں، دلی تمنے، خواہشات، آرزویں، منتیں رکھتے ہیں، سب کی تمناؤں کو، آرزوں کو، حاجتوں کو، منتوں کو، دعاؤں کو منظور و مقبول فرما۔ پروردگار مومن مومنات کے ذمہ، مجاکیر کے ذمہ، جن بہنوں نے، بھائیوں نے، بزرگوں نے، نوجوانوں نے دعائیں لگائی ہیں، خداوندہ تو علیم بالصدور ہے، سب کی دعاؤں کو منظور اور مقبول فرما۔ بار الہ مومنین مومنات کی جان، مال، عزت، آبر اولاد کی حفاظت فرما۔ خداوندہ دشمنان اسلام، دشمنان قرآن، دشمنان عزاداری، دشمنان شیعہ دل کرا کو نیست و نابود فرما۔ بار الہ شب جمعہ ہے، قبولیت کی رات ہے، استجابت کی شب ہے، ہمارے مولا آقا سید و سردار امام صاحب الزمان علیہ السلام کا جلد ظہور فرما۔ امام علیہ السلام کے قلب مبارک ہم سے راضی اور خوشنود فرما۔ پروردگار ہم تمام نوجوانوں کو سیرت اکبر پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو سیرت جناب زہرا و جناب زینب کبریٰ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ خداوند حاضرین جو مومنات ہیں، بہنیں ہیں، خداوند ان سب کو بی بی کی زیارت اور شفاعت نصیب فرما۔ پروردگار حاضرین کے مال و رزق میں خیر اور برکت عطا فرما۔ بار الہ اس گھر میں خیر اور برکت عطا فرما۔ بار الہ تیری رحمت کی شب ہے، وہ مومنین مومنات جس دار فانی سے دار بقا کی طرف چلے گئے، تیری رحمت کے سائے میں آئے۔ خداوندہ ہم سب مرومین مرومات کی قبور پر رحمت کا سایہ نصیب فرما۔ خداوندہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما۔
معصومین علیہ السلام کی شفاعت اور زیارت نصیب فرما. بار الہ گناہگار ہاتھ تیری بارگاہ میں بلند ہے. خداوند ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ لوٹانا. خداوند ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما. بے حق کے زہرا و ابیہا و بالہا و بنیہا وسر المستضعفین. تمام تر دعا دی قبولیت واسطے اپنی اپنی حاجت تمنا خواہش منت آرزو اور نیک حاجت واسطے قبولیت واسطے 3 دفعہ بآواز بلند تر صلوات.